اليوم فقنا، طبعا ما فقنا الصبح، فقنا على الساعة 12، وهذا الشيء كثير بيزعل، انه انا بالنسبة لي اذا شفت الساعة 12 انا خرب يومي، هو حاليا خربان. المهم فقت الساعة 12 وكان في deep talk عم بيصير بيني وبين غيث، عملنا بودكاست لحالنا هيك الصبح، اشياء غريبة عن الحياة، عم نفكر للمستقبل. على فكرة في شيء كثير حلو فينا، انه دائما دائما ما بيهمنا الاشياء اللي هلا، دائما هيك بنفكر لبعدين، انه okay نحن عم نعمل 1 2 3، okay مشان 1 2 3 للمستقبل. فاليوم هلا بقول لك حدا لازم تعيشوا الحاضر، ما تفكروا. بنعيش الحاضر، بس الحمد لله انه انت اخر وحده واعية. التواضع. دائما دائما سبورة تركتها بالبيت القديم. دائما بقول له انه نحن هلا عم نبني مستقبل لإلنا ولاولادنا اللي لسه ما اجوا، فنحن دائما بنفكر فيها هيك. المهم ما علينا، فصار ما هيك بودكاست ابو ساعة هيك الصبح بيناتنا، خلصنا وقمت مشان عندي تصوير. تمام، ركزوا معي، هون ال action، okay، هون المعاناة لاربع شبخت فيها، لانه هذا الانسان عم يتدخل فيني، عم يقمعني، عم يقمعني، يقمعني، كمان. oh my God، عم يقمعني. Guys، عندي اعلان صورته من 4 ايام، تمام؟ اول مرة صورته بالتليفون وعملت غلطه غبية، فاضطريت ارجع اعيد الاعلان. تمام، رجعت عدته، اجا حضرة جنابه غيث، ما حبيت الالوان، لا وزاويه التصوير عيدي، وانا شو رايحة جاية عم عيد بهذا الاعلان. رجعت مرة ثانية صورته مرة ثانية، ما حب الالوان. فاليوم الصبح قال لي انا بدي صورك اياه، قلت له خلص تمام. قمت نزلت، جهز ال setup، جهز الكاميرا، زبط الالوان، زبط كل شيء، وطلع لفوق يلبس. انا صورت الاعلان كله، all of it، وقعد خلص I'm done. صار لي 3 ايام 4. بينزل غيث بشوف الاعلان وانا عامله هيك من بعيد، مشان الله يكون كل شيء تمام يا رب، ما في غلط. طلع كله تمام، بس كبسته كبسة خربت الصوت. ما بعرف شو الكبسه اللي كبسناها، انا ما كبست شيء، بس ما علينا. حطوا noise cancellation على الصوت. حطينا noise cancellation قام خرب الفيديو. هو انا ما بحب انه ينحط noise cancellation على يعني بحب الصوت طبيعي. الصغر بحب، إيه. بحب خليه طبيعي، وبعدين بال edit بعمل له. المهم نزل الاخ، سمع الصوت وحكى الجملة الشهيرة تبعه، رجعي عيدي. ممكن اجتني سكتة قلبية هيك خفيفة يعني، لانه اضطريت اطلع اغسل وشي كله، ارجع عيد شي من اول وجديد، وبس خلصت تصوير مرة ثانية والحمد لله. يعني لما انا ما شاء الله عدته 4 مرات، فيعني محلاني ما اكون professional فيه، فخلصته عن جد بدقيقتين minutes كان خالص. قمت قلت له للمصور، قلت له لا تفرجيه، خلي غيث يشوف هذا الاعلان بس ينزل. شفته ولا لا؟ لا شفته. بس الحمد لله تمام، بما انه نحن طالعين يعني انا اموري تمام. إيه، تمام. مو تجيني بكره تقلي عيد التصوير. لا، لا. هذا بالذات اذا بتقلي رجعي صوريه انا مكنسلته. لا، لا. خلص. لا خلص. Enough is enough. فهلا شو بفهم انه approved. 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 ما تقولوا لي ليش مختفي 4 ايام، والله مختفي 4 ايام عم صور نفس الاعلان over and over. لا، بس انت كان mood ك yeah انا mood ي كان down، ما بعرف ليه بس very down. وانا طول الوقت عم غني لها baby are you down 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 down. Anyways، شو صار بهالمدة الاختفاء؟ لازم احكي لكم عن الفيلم. اليوم رحنا حضرنا فيلم اسمه فورمولا F1. F1 F1 فورمولا 1. يا جماعة حتى لو ما بتفهموا بالسيارات، من احلى الافلام اللي شفتها بحياتي. يعني تطلعوا من الفيلم satisfied هيك، يعني انه يعني هيك انه حاضرين فيلم، مو رحتوا ضيعتوا ساعتين من حياتكم طلعوا، لا حضرتوا فيلم، فيلم ابن عالم وناس، يعني مو اي حاجة. فبصراحة اللي مو حاضر الفيلم لهلا والله بعطيه اكثر من 10 من 10، مليون من 10. جد فيلم كثير حلو، صار من ال top 5 عندي. والله number 1 عندي لوسي، من احلى الافلام لهلا، بعشق فيلم لوسي. اذا ما حضرتوا لوسي احضروا لوسي. Number 2 F1، number 3 و 4 يعني عم يتنقلوا عم يتغيروا دائما. في المهم ف yeah لا جد الفيلم كثير حلو، والممثل فيه براد بيت. افتح امه شو حلو عن امه. baby بس انت احلى لا منه. بدون مسافة. انت احلى منه. ايه ماشي. Baby, you don't trust me. Baby, I trust you الا بهاي. لا لا هو over يعني، over يعني مرسوم رسمي يقطع عينه، مرسوم رسم. بدي اعطي نصيحتي اليوم، ثواني قبل ما تنزل عشان ما تروح الشمس. يلا. نصيحة اليوم هي كل نهاية هي بداية جديدة. يا سلام، صح، كلام صحيح. كل نهاية، أي نوع من أنواع النهاية، تأكدوا إنه هي بداية جديدة. ما في شيء اسمه نهاية غير. في عندي نصيحة جديدة، لا تعمل خير عشان ما تلقى شر. ما يجي هاي، ما حبيتها، لا تسمعوا. والله لا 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 والله رجعية. لا. صار كل واحد بيعمل خير بالحياة بيجي شر. شو هالحياة هاي؟ واحد لازم ما يعمل لا خير ولا شر، الواحد يكون حر بحاله، حاله بس، لا يعمل خير وبعدين يجي واحد يطعنك بظهرك. الحياة صايرة مضرة بالصحة. هي تبع ثائر مضر. هاي تبع لا تسمعوا، لا تسمعوا غيث، okay؟ اعملوا خير، وحتى لو بتلقوا شر، قابلوا الشر بالخير. اعمل خيرا تاكل زقا. انا متاكدة انه ليه هدول طايرين هيك؟ انا متاكدة انه العالم فاكرين انه نحن عنا يعني بيطلع لنا commission من هذا المطعم. اي حدا بيجي مو مجرب مطعم اورفلي بناخذهم عليه. فهلا وسام وسارة جبناهم اليوم على اورفلي، بس حلو انه الواحد يعزم الثاني على مكان والمعازيم يوصلوا قبلهم. ايه واصلين قبلنا بساعة يعني. فاكرين حالنا داخلين نحن عرسنا، ايه داخلين هيك نحن اخر شيء. طلي بالابيض.